اللهم في هذه الجمعة ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا ترد لنا في هذه الجمعة دعاء ولا تخيب لنا رجاء ولا تسكن جسدنا داء ولا تشمت بنا أعداء وادفع عنا كل هم وغم وبلاء. اللهم في هذا اليوم وليتك أمري فأعوذ بك من سوء حظي وضيق صدري وفراغ صبري. يا رب اجعلني ممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. يا مشرق البرهان يا قوي الأركان يا من رحمته في كل مكان احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بركنك الذي لا يرام. إنه قد تيقن قلبي أنه لا إله إلا أنت ارحمني بقدرتك علي. اللهم ألهمنا في أمرنا الصواب ويسر لنا في كل مسألة جواب ونجنا من كل ألوان العذاب وبيض وجوهنا يوم يشتد الحساب وزين مجلسنا بخير الأصحاب واجعل دعاءنا دعاء مستجاب. اللهم إنا نسألك في هذه الجمعة جميع الرحمة والمغفرة. أصلح ذرياتنا ونياتنا وألف بين قلوبنا واستر عوراتنا وفرج همومنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأعز ديننا ووسع في أرزاقنا ومد في آجالنا على صحة وعافية وطاعة وعمل صالح واجعل قبور أمواتنا روضة من رياض الجنة. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وأسألك علما نافعا وأسألك يقينا صادقا وأسألك دينا قيما
وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك تمام العافية، وأسألك دوام العافية، وأسألك الشكر على العافية، وأسألك الغنى عن الناس. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لا تحرمني وأنا أدعوك، ولا تغيبني وأنا أرجوك. اللهم ارحمني برحمتك. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي، وراحة في نفسي، وتيسيرا في أمري. رب أعوذ بك من شتات الأمر، ومس الضر، وضيق الصدر. اللهم ألهمنا في أمرنا الصواب، ويسر لنا في كل مسألة جواب، ونجنا من كل ألوان العذاب، وبيض وجوهنا يوم يشتد الحساب، وزين مجلسنا بخير الأصحاب، واجعل دعاءنا دعاء مستجاب. اللهم إنا نسألك في هذه الجمعة جميع الرحمة والمغفرة، أصلح ذرياتنا ونياتنا، وألف بين قلوبنا، واستر عوراتنا، وفرج همومنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، وأعز ديننا، ووسع في أرزاقنا، ومد في آجالنا على صحة وعافية، وطاعة وعمل صالح، واجعل قبور أمواتنا روضة من رياض الجنة. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إني أسألك إيمانا دائما، وأسألك علما نافعا، وأسألك يقينا صادقا، وأسألك دينا قيما، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك تمام العافية، وأسألك دوام العافية، وأسألك الشكر على العافية، وأسألك الغنى عن الناس. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لا تحرمني وأنا أدعوك، ولا تغيبني وأنا أرجوك. اللهم ارحمني برحمتك.
اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي وراحة في نفسي وتيسيرا في أمري. رب أعوذ بك من شتات الأمر ومس الضر وضيق الصدر. اللهم املأ بالإيمان قلوبنا وباليقين صدورنا وبالنور وجوهنا وبالحياء أبداننا، واجعل القرآن شعارنا والسنة طريقنا. اللهم خفف عنا ثقل أوزارنا وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار. اللهم طهر قلوبنا من كل ضيق ويسر أمورنا في كل طريق. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم كما غسلت هذه الأرض اغسل قلوب البشر من الحقد والنفاق والكراهية. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.